المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. أن نتجنب الوجاهة، وأن نتجنب الشهرة، وأن نتجنب الثناء المباشر في هذه الأعمال التي يحددها العاملان الرئيسيان اللذان ذكرتهما في البداية، وهما الإخلاص والصواب. من يريد الوجاهة فله ذلك ولن نحاسبه، لكن ليس في مجال التطوع وليس في مجال العمل الخيري عموما. العمل الخيري إخوتي أخواتي لا يحتمل ولا يتحمل الوجاهة والشهرة، تمام، ولا الثناء، وإنما يتحمل الدعاء ويتحمل جزاء الله سبحانه وتعالى لهذا المتطوع وهذه المتطوعة. فمن يريد أن يقال له أو عنه فقد قيل، وإذا قيل فاحذر من أن يحبط الله عملك. وهذه مهمة جدا لأنها موجودة، وينبغي أن نتعامل معها بحكمة وأن نكون واضحين تماما في رفضها.